السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في مطبخ حنان الحناني. نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. عواشركم مبروكه بمناسبة هاد العيد. بغيت نحضر معكم هاد الشكيلات ديال الكاطو اللي بعجينه وحده اللي هي عجينه الصابلي. صراحه كيجيو هشاشين كيذوبوا في الفم، المنظر ديالهم جميل، طريقه التزيين سهله وبسيطه في متناول الجميع. ما نطولش عليكم ونخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. بسم الله. عندي 250 غرام زبده، كاس زيت، كاس سكر سنيده، 3 صفر البيض وبيض البيض غادي نحتاجو للتزيين، 100 غرام ديال الكاوكاو مطحون، نصف خماره، ساشي د فاني، دقيق حسب الخليط. كنوضع سكر سنيده، كنخدمها مزيان بيدي حتى كتجانس ليا الزبده مع سكر سنيده. وكنضيف عليهم كاس ديال الزيت. انا استعملت المارغرين، كتعرفوا المارغرين عندها نسبه الدهون قليله، ولهذا استعملت كاس. الا استعملتو الزبده ديال الطاسه يعني تقدروا تستعملوا غير نصف كاس. اذا استعملتوا الزبده حيوانيه ممكن ما تستعملوش الزيت نهائيا، يعني كافيه، هي فيها نسبه الدهون عاليه. كنضيف اصفر البيض وكنمزجو مزيان مع هاد المكونات اللي وضعت من قبل حتى كنحصل على خليط يعني متجانس. حتى ما كنبقاوش نحسوا بالطريفات ديال الزبده، يعني كيولي عندي واحد الخليط املس. كنضيف السكر فانيلا، كنضيف بودره الكاوكاو اللي حمرته ونقيته وطحنته، كتبقى فيه واحد نسبه القشور قليله ماشي بزاف. كنضيف واحد الكميه ديال الدقيق، عاد باش كنضيف فوقها ديك نصف خماره. تنبدا نجمع العجين غير بالاصابع، وانا تنخلط في نفس الوقت وانا تنضيف الدقيق شويه بشويه. الدقيق من الافضل يكون رطب، يعني من نوعيه ممتازه. غادي نبدا نجمع العجين حتى كنحصلوا على عجين متماسك. كنقسم العجين ديالي، انا قسمته على 3، حيت زوج كرات وخليت الثالثه وضعت فوقها واحد الكميه ديال الكاكاو، ملعقه كبيره تقريبا. صافي كنبقى نخلط غير بالاصابع حتى ندخل هذيك الكميه ديال الكاكاو في العجين، يعني حتى كنحصل على واحد اللون موحد كيف ما كتشاهدوا. غادي نوضعو وغنغطيه بالسلوفان. دخلته للثلاجه واحد المده لحقاش الحراره دابا العجينه باش ما تسيحش معايا، وخرجته. غادي نبدا بهذا التشكيل هذا اللي غنحتاج ليه ابيض البيض، كاوكاو مهرمش، الكوك، جوز الهند والزنجلان اللي منقي ومحمر. غادي نبدا نكور، يعني غنديرهم هاد التشكيلات يعني بهذا الشكل هذا. تناخذ واحد الكميه وتنكورها. الحجم ديالها ممكن المهم على حسب الذوق ديالكم، بغيتو تكبروا بغيتو تصغروا ماشي مشكل. انا بغيت هذا القياس هذا. صافي غادي نستمر، غادي نكور هاد العجين كامل، يعني نشكل باش يجيني ساهل في يعني في التزيين.
نقرب حدايا البيض وغادي نوضع في بيض البيض اولا، غادي نوضعه في الكوك، كنحاول نغطيها كامله بالكوك، كنضغط عليها شويه صافي بهذا الشكل هذا، وكنوضعها وكندير فيها واحد ثقب في الوسط غير بالاصبع ديالي، ممكن تستعملوا نتوما اي حاجه. صافي كنستمر، غادي نوريكم دابا التشكيل الاخر، يعني نفس الطريقه غير هي كنغيروا لهم، يعني استعملت الكوك والزنجلان والكاوكاو، يعني نفس العجين نفس الشكل، غير هما يعني كل تشكيل درت ليها الصراحه كيجيو غزالين. صافي كندورها حتى هي في الزنجلان نفس الطريقه، كنضغط عليها شويه وكنوضعها حتى هي كندير فيها الثقب، يعني واحد التقيبه اللي تكون ما كبيراش ما صغيراش، كنوضعها بشويه. صافي هذه ديال الكوك ديال الكاوكاو الزنجلان، يعني صافي ساليتهم، غادي ندخلهم الفرن وغنمشي نشكل تشكيل اخر ديال الصابلي، يعني اللي غنخدم واحد انواع ديال المراشم. بغيت هاد العجين هذا نخرج منه 6 ديال التشكيلات، العجينه وحده غادي يعطينا ان شاء الله بلاطو متنوع، يعني بطريقه سهله وفي نفس الوقت تشكيلات متنوعه. صافي كنبسط العجين ديالها لهذا الشكل هذا، كيف ما كتشاهدوا السمك ديالو يعني ما رقيقاش بزاف وما غليظاش. غادي نستعمل هذا المرشم هذا اللي حضرت له من قبل الشكلاط ديالو بنفس الشكل، يعني في المول ديال هذا الشكل هذا. غادي نوريكم غير الانواع ديال المراشم اللي غادي نستعمل. غنستعمل هذا الشكل هذا ديال المربع، حتى هو صراحه كيجي زوين. وغادي نستعمل عاوتاني هذا القليب اللي هو تيجي الشكل ديالو تا هو غزال. صافي غنستمر حتى كنكملهم كيعطوني هذا الشكل. هذا الشكل لما طاب راني خرجته كيف كيجي، كيتحمر شي شويه من التحت، يعني هكا طيب الحلوه راكم عارفين كيفاش. كنستعمل ورق الزبده باش ما كتلصقش ليا، والصابلي لما طاب ليا بهذا الشكل هذا يعني ما كيديفورماش، كيبقى الشكل ديالو كيف ما قطعته. التشكيل كذلك اللوين كنخليو غير اللوين مذهب، يعني ما كنحمروش بزاف. تشكيل مربع كذلك. دابا غادي ندوزو طريقه التزيين. وبالنسبه للتزيين غادي نحتاجو هاد اللي فخوي معسلين، وهاد العقيقات فضيين حليوات على شكل عقيقات، والكونفيتير ايضا مربى المشمش، والشكلاط اللي درتو في ليمون اللي عطاوني هاد الشكل هذا كيف ما كتشاهدوا، شكل على داك الديكور اللي درت ديال الصابلي. وشكلاط ايضا. نبداو اولا بهذا الشكل هذا، كندهن ليه الوجه ديالو بالكونفيتير، يعني ما بغيتش نستعمل الناباج ولا شي تلصيقه اخرى، بغيت نستعمل يعني كونفيتير في متناول الجميع، موجود في كل بيت تقريبا يعني كتلقايه. صافي كنوضع القطعه ديال الشكلاط بهذا الشكل هذا، كنحاول نقادو مزيان باش يجي، وكنوضع واحد الكميه ديال الكونفيتير اللي كتعطيني لون شكل جميل، كتعطيه شكل راقي الصراحه. هاد اللوين مع الاسود كيجي غزال. ممكن تضيفوا اضافات في الكونفيتير باش تغيروا اللون، النكهه ديال الكرز مثلا كيزيد يعطيكم اللون تقريبا احمر غوز هكا مثلا. انا اكتفيت غير بالكونفيتير.
صافي كنستمر على هذا الشكل، كنلصقها مزيان، كنحاول نجيبها قد صابلي يعني مقادين، وكنوضع واحد الكميه ديال الكونفيتير الفوق. صراحه انا كيعجبني هذا الشكل، يعني سهل وفي نفس الوقت المنظر ديالو جميل. غادي نستمر بنفس الطريقه، يعني راه طريقه سهله صراحه. غادي نوضع القطعه ديال الشكلاط، وغنوضع ايضا القليل من الكونفيتي، يعني حتى كنغطي داك الفراغ اللي عندي صافي، وكنوضعها على جنب. كنمر للشكل الاخر، شكل القليب، كنوضع واحد الكميه ديال الشكلاط لداخل باش يلصق ليا قطعتين مع بعضهم، وكنوضعهم في الشكلاط، يعني كنغطيها كامله بالشكلاط. صافي كنهز فرشيطه، كنحاول نقطرها مزيان، كنحيد هذاك الفائض ديال الشكلاط وكنوضعها فوق ورق الزبده. كنستمر، وللتزيين كنوضع هاد العقيقات، يعني حليوات على شكل العقيقات اللي كيعطيوني واحد المنظر صراحه راقي. بنفس الطريقه غادي نحضر الاخرى، يعني كنوضع واحد الكميه ديال الشكلاط لداخل هي باش كيلصق ليا الصابلي. كنضغط عليهم شويه باش كيلصقوا مع بعضهم صافي، وكنوضعهم في الشكلاط. بالنسبه للشكلاط ذوبته، زدت معاه معلقه واحده ديال الزيت، وانما هذا الشكلاط راه غير شاط ليا على حساب هذاك الشكل اللي درت في الاول من قبل، يعني اللي شاهدته شكل اخر، هذا اللي شاط لي منه هو اللي كنوضع فيه دابا هذا الشكل ديال القليب. بنفس الطريقه كنحيد الفائض ديال الشكلاط وتنوضعه فوق ورق الزبده، وكنوضع هاد العقيقات بهذا الشكل هذا. نمرر للشكل الثالث، كندهن الوجه ديال الصابلي ديال المربع، يعني بالكونفيتير، انا استعملت غير الكونفيتير صافي. وكنوضع هاد لي فخوي هادو، يعني كنوضع هاد اللوينات بهذا الشكل هذا، وكنوضع البودره نتاع الكاوكاو مهرمش وانما هو رقيق. بغيت نغير على شكل الاخر، درت الاخر شكل اللي مدور درته في كاوكاو مهرمش غليظ، وهذا بغيت نغير الشكل صافي. بنفس الطريقه ايضا تاني كنحضروا هاد القطعه ديال الصابلي اللي كندهن بالكونفيتير، وكنضع واحد الكميه ديال لي فخوي، وتنوضع كاوكاو مهرمش رقيق. كنستمر على هذا التزيين حتى كنسالي الكميه نتاع الصابلي اللي حضرت، وكنمر التزيين ديال التشكيلات الاولين حتى هما كنوضع فيهم واحد الكميه ديال الكونفيتير في هذاك الثقب اللي درت. كنحاول نعمرهم يعني كاملين، وكنبدا نوضع هاد لي فخوي هادو، كنوضع كل شكيل فوق لوين باش هكذا باش كيجيوني مختلفين. الجو صراحه غزالين، منظر جميل. وفي التالي من بعد ما سيلنا هاد الحليوه ديالنا على هاد الشكل هذا، منظر جميل، شكيلات متنوعين، صابلي هشيش كيذوب في الفم. نتمنىكم تجربوا هاد الشكيلات، نتمنىهم ينالوا الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تدعمونا بلايك،
بالنسبه للناس اللي كيشاهدوا القناه لاول مره، ما ينساوش الاشتراك بها وتفعيل الجرس باش توصلوا بكل جديد ان شاء الله. ودمتم في رعايه الله.